حبايب قلبي، اعذرونا، هاي الفترة ما متواجد. حبايب، هذا رقم هاي الدراجة، جرنا بزيج وراح. هاي لحقوهم لحقوهم، لحقوه لحقوه. ادري انا بقدك تجرني زيج. وعدتكم انه الاقي لكم هذا الشخص. البارحة جرني بزيج، طبعا انا عرفته وبن منطقتنا، وهسه راح لبيتهم، والله العظيم. وهسه راح اراويكم كل شيء بالتفصيل وبالدليل. شوف ايش راح. هاي الدراجة مالته، والله العظيم، وتقدرون ترجعون الفيديو وتشوفون اذا هاي الدراجة او لا. هذا باب بيتهم. هبه، دقي للباب. هذا باب بيتهم. دقي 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 دقي، ضلي دقي. ها يخيولون. طبعا وقفت الفيديو لانه هسه يلا سمعنا انه راح يجي احد. وقفت الفيديو، هسه اجى. اني اقول لك كان البارحة الشاقة وياك، تعرفني اعرفك. ايش سبيتي؟ انت اعرفك، تعرفني. تعرفك؟ ليش تعرفك؟ ما عليك. ها. اول شيء انا ما ادري بيش جاي تصورين. ايه. وش لا. زين، okay. اشتري تسوي. بس اسمعني اسمعني، واذا ما نصور ترى باع اهينك واخليك تدور على كرامتك سنتين. انتي. اهينك. يلا يلا من هنا يلا. انت شنو تضحكين عليه؟ شنو تضحكين عليه؟ مراد عادي وحد سكتي. قبل.